قادين ماشي غير يحرسوا داك الحدود، قادين النفس ما تخرجش بين الشباك، فما بالك يخرجوا العشرات. كما قلت لكم، لكل فعل ردة فعل. وعاش ملكنا، واللي بغى الغدر حنا موجودين. انتم ما غتفهموش في هذا الشيء. هذه سميتها السياسة الحكيمة للدولة ديالنا والحكومة ديالنا، والله ينصر بلادنا. حنايا واخا نشوف هذوك حارقين، والله العظيم الى بلادنا غادا مزيان، الخدمة موجوده، البنيان بداو الناس كي دابا غادي وبينكم. دابا هذوك الملاعب اللي كيتبناو ودوك الطرقان ما موفراش عشرات او المئات من فرص الشغل، اكيد الالوف خدامين. ولكن حنايا كنبغيوها باردة، باغيين الحريه، باغيين نشربوا، باغيين نهزوا القرعة تشرب في الزنقه، باغيين نفسدوا في الزنقه، باغيين نخرجوا عريانين عليها. باغي الناس كيخرج برا باش يفسد ويغيت. اما لو كان باغي فلوس حلال، راه في بلادنا كاين خير وبركه، الحمد لله ونشكرو. المهم قسما بالله العلي العظيم الا نقولها ونعاودها، الله ينصر بلادنا والله ينصر ملكنا، وعاشت بلادنا وتحيا بلادنا. واللي ما بغانا تعمى عينه، واللي جبدنا هكذا نجاوبوه. هادوك المغاربة اللي مشاو للسبته، هادوك غير جواب على شي حاجة نتوما ما عارفينهاش في الكواليس. فتحيه للحكومة المغربية، تحية للبلاد، والله يعز الرجال والله يعز الحكام. تحية بلادي والله العظيم، love you سيدنا، راك تما بلا ما نوصيك. الناس اللي تيقولوا لي كيفاش عرفتي انت هذا الشيء، ساهل مهل. واش عقلتوا ايامات ديال كورونا منين الاتحاد الاوروبي بغى ما يعاونش اللاجئين هنايا في تركيا؟ شنو دارت تركيا؟ كتهز في الطوبيسات والكيران كديهم الحدود. تذكر هذا الشيء ولا لا؟ صح لكان. مين سوى هذا الشيء؟ الدولة حتى حطت بكل يعني الدولة- الطرقات، اتوبيسات كبار، اللي بده يطلع الطريق يطلع مفتوح. مفتوح على اوروبا، على صح ولا أوروبا لا؟ كان. يعني انت في نظرك تركيا ما عندها امكانية تعيش هاي اللاجئين؟ عندها امكانيات وزياده، بس هذا ردة فعل لكل فعل، صح ولا لا؟ لكان. تركيا ردات على الاتحاد الاوروبي، ودابا المغرب تيرد على اسبانيا. علاه تنقول لكم عاش الملك؟ راه نتوما ما غتفهموش في هذا الشيء، راه حنايا هذا الشيء عشناه هنا في تركيا. ودابا شنو؟ الاتحاد الاوروبي بحال الكلب لتركيا، بحال الكلب. ايوا حتى حنا هذيك اللي على بالك، هذيك اسبانيا حتى هي خصها تكون بحال الكلبة للمغرب. ما بغيتيش تكون الكلبه، ايوا نوريك السبعة اش تيسواو. سالينا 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 ديك الهضرة وديك بزاف وديك الردوق، لا لا، داكشي ما عندناش معاه. كما دارت تركيا الاتحاد الاوروبي، هزاتهم في الكيران والطوبيسات والطاكسيات وقالت لهم يلا الحدود، حتى ولاو كيطلبوا ويطلبوا ويبوسوا اليدين والرجلين وكيعطوا فلوس صحيحه. عاد ناضت تركيا حمات الحدود. ايوا راه حتى حنا هكذاك غادي نديروا لكم ان شاء الله. ما كاين غا هز الكيران وسير. الافارقة صيفطوا الافارقة ينقصوا من المغرب، انا تنقولها لكم، صيفطوا الافارقة للحدود، الله يجازيكم بخير، صيفطوهم، خلي دين باباهم الكلب يغرقوا باش غيعرفوا شكون هما المغاربه، شنو هي الحكومة المغربية. نتوما ما غتفهموش في هذا الشيء، ولكن حنا اللي كنفهموا، حنا اللي المهم. تحية بلادي من الاخر، سالينا بعدهم. والله الا تحية بلادي.